فيلم أنشودة الفؤاد سنة 1932، أول فيلم غنائي ناطق أو أول فيلم وطني غنائي. بين فيلم من أهم شركات الإنتاج والتوزيع السينمائي، وهي ملك العيلة بهنا اللي أصلهم من الموصل في العراق. قرروا يجوا يعيشوا في اسكندرية، اشتغلوا في تجارة التبغ، وبعدين قرروا يغيروا نشاطهم لصناعة السينما سنة 1930. قررت الشركة إنتاج أول فيلم غنائي في بداية نشاطها، وهو فيلم أنشودة الفؤاد بالتعاون مع نحاس فيلم. ولما بهنا فيلم يتعاون مع نحاس فيلم في انتاج اول فيلم، يعني مضوا مع جورج ابيض عملاق المسرح العربي انه يعمل دور البطولة، وده كان اول ظهور ليه في السينما. جورج ابيض اول نقيب للممثلين في مصر. اتفقوا مع المطربة نادرة اللي لقبت وقتها بأميرة الطرب، واللي اشتهرت باغاني الموشحات والاغاني الدينية، وتعتبر نادرة من الرائدات اللي جمعوا ما بين التلحين والغنى، وكان برضو اول ظهور ليها في السينما. مين بقى اللي لحن القصائد اللي كتبها خليل مطران للفيلم؟ الشيخ زكريا أحمد، أحد عمالقة الموسيقى العربية، اللي لحن على سبيل المثال أنا في انتظارك، وهو صحيح الهوى غلاب لأم كلثوم. العبقري بقى إن هم أقنعوا زكريا أحمد يمثل في الفيلم دور شرير مكروه، وده الظهور الوحيد لزكريا أحمد في السينما. في الأول رفض، لكن جورج أبيض وعبد الرحمن رشدي أقنعوه. الدور نجح لدرجة إنه بيقول إن الجمهور خرج يشتم في الشخصية. اشتغل في الفيلم عبد الرحمن رشدي احد رواد الحركه المسرحيه، الممثله ناديه اللي اكتشفها المخرج محمد كريم وجابها ودربها على التمثيل، واداها دور اخت زينب في فيلم زينب، وكانت اصلا شغاله في مسرح رمسيس مع يوسف وهبي. الفيلم حسب بعض المصادر فيه تفخيم للملك احمد فؤاد، وفي نهايه الفيلم مع اغنيه انشودة الفؤاد بيظهر موكب الملك احمد فؤاد في طريقه لافتتاح البرلمان. فيلم انشودة الفؤاد اول فيلم سينمائي غنائي في تاريخ السينما، وتاني فيلم ناطق في تاريخ السينما. لانه حصل جدل، هل فيلم اولاد الذوات هو اول فيلم ولا انشودة الفؤاد؟ النقاد قالوا ان انشودة الفؤاد تم انتاجه قبل اولاد الذوات، لكن اولاد الذوات ويوسف وهبي ومحمد كريم كان ليهم السبق الاول في العرض، وبعديه بشهر اتعرض فيلم انشودة الفؤاد. قصة الفيلم: أمين باشا بيقابل رقاصة أوروبية حلوة وبيحبها وبياخدها معاه سوهاج، وبيقع في حبها راجل تاني اسمه حسني عايش في سعادة مع مراته نادرة اللي بتشك فيه وبتشتكي لإبراهيم أخوها، اللي بيروح للرقاصة يترجاها تسيب حسني في حاله عشان حياته ما تتدمرش. حسني بيشوف إبراهيم مع الرقاصة بيشك فيه، بيتخانق مع إبراهيم خناقة كبيرة بتطلع رصاصة بتصيب إبراهيم، بيتقبض على حسني ومراته نادرة بتموت حزينة وبتسيب بنتها ليلى الأمين باشا يرعاها. ليلى بتكبر وبتحب أحمد ابن أمين باشا، وفي يوم زفافهم بيظهر أبوها حسني اللي بيتأملها بفستان الزفاف. ربنا يصبرك يا حسني. وطبعا كان في مشكلة ان المخرج ايطالي والفيلم غنائي، والمخرج كان بيجهل طبيعة الانغام الشرقية، واسند مسؤولية التلحين لزكريا احمد اللي قال انه ما كانش راضي عن الحانه عشان كان في تقصير في الامكانيات. بيقول سافرنا باريس عشان نصور المشاهد الداخلية في استوديوهات جمون، ولما خلصوا بدأوا في تسجيل الاغاني، واتصدموا لما ملقوش في باريس موسيقيين يقدروا يشتركوا معاه في تسجيل الانغام الشرقية. في الاخر لقوا شابين كانوا في بعثة حكومية لدراسة الموسيقى اشتركوا في التسجيل بعزف الكمانجة. زكريا احمد بيقول ان انا كنت قاعد في الاستوديو مهموم عشان ما كانش فيه تخت شرقي كامل، كان التخت عبارة عن عود هو اللي بيعزف عليه وكمانجتين، وبدأت المطربة نادرة تغني لكن ما كانتش بتسمع تعليماته. ثار زكريا احمد وكسر العود بتاعه وايده اتعورت وراح المستشفى، ورجع سجل الاغاني وهو مش راضي عنها. الفيلم اتعرض في ابريل 1932، وللاسف الفيلم ما حققش النجاح المطلوب لان الاغاني كانت طويله وممله بالنسبه لفيلم سينمائي، لكن الفيلم كان سبب ظهور السينما الغنائيه. نسخه الفيلم فضلت مفقوده لحد ما اعلن مهرجان الفيلم العربي بمعهد العالم العربي في باريس انهم قدروا يوصلوا لنسخه الفيلم. في مصادر بتقول ان هم لقوا نسخه من الفيلم في معهد سينماتيك في فرنسا، والفنيين هناك رمموه. يا رب نلاقي باقي نسخ الافلام المفقوده ونرمم باقي نسخ الافلام اللي مش مفقوده لاجل تاريخ صناعه السينما في مصر. تابعونا.